طيب السلام عليكم. مناف، أظن مناف صوتي واضح. نواف عفوا. هو منو اللي يتكلم؟ نواف؟ هل اللي يتكلم نواف؟ نعم. زين، أنا أرجو من الأدمن أن ينقط الجميع باستثناء الأخ نواف لو سمحتم، يعني نقطوا الغرفة ما حد يكتب. زين، أنا استميح الجميع عذرا، بارك الله فيكم. أحسنت أخونا القدس وجزاك الله خير الجزاء. نواف، هل أنت سني يعني تتبع بعض السنة أم كل السنة؟ أعيد السؤال، هل أنت سني تتبع السنة أم تتبع بعض علماء السنة؟ المايك لك. يا أخي جاوبني على المايك، هل تتبع السنة علماء السنة؟ المايك لك. أكيد أتبع علماء السنة، معك الأخ. سؤالك هل أتبع علماء السنة؟ أكيد أتبع علماء أهل السنة والجماعة، معك الأخ. طيب، أعطينا من علماء السنة من ترضى عن يزيد بن معاوية حتى نفهم أنك تترضى. قل أحمد بن حنبل ترضى في الموضوع الفلاني، وقل إن الشافعي ترضى، حتى تكون سني. الآن أمامي الأخوة، بعض الأخوة يقولون هذا ما ثبت عن الأئمة أنهم ترضوا، فأنت اثبت أنك سني وتتبع هؤلاء. تفضل المصدر والصفحة لو سمحت. سؤالك جدا رائع، ولكن إن أردت فقط أخذ من وقت الغرفة 30 ثانية للرد. أنا لما أترضى على يزيد ابن معاوية رضي الله عنه، أترضى عليه ليس مثل ترضي لما أترضى عن الصحابة رضوان الله عليهم. فالترضي على الصحابة رضوان الله عليهم أكيد لأن الله عز وجل ترضى عنهم. ولكن لما أترضى عن يزيد ابن معاوية، لحظة لم أجب، أعطيك اللقب قبل الإجابة، لم أجب، لحظة فقط لا نعطيك اللقب. لكن لما أترضى عن يزيد ابن معاوية رضي الله عنه، أدعو له أن يكون من المرضيين، ولكن لا أثبت له الترضي. لكن الصحابة أثبت لهم الترضي لأن الله عز وجل ترضى عنهم في القرآن. فهمت يعني الفرق بين الترضي عن الصحابة والترضي عن يزيد ابن معاوية رضي الله عنه؟ نطلب له فقط الترضي، لأنه معلومة فقط هو من فتح المغرب الأوسط والمغرب الأقصى، معك الوقت. لهذا نحن من أهل المغرب العربي نترضى عنه، لأنه نشر الإسلام في المغرب العربي، معك الوقت. طيب، السلام عليكم. أنت قلت أن هنالك نوعين من الترضي. لحظة أخوان، لحظة رجعا. أنت قلت أن هنالك نوعين من الترضي، ترضي عن الصحابة وترضي عن يزيد ابن معاوية بنوع آخر. اتركنا من الترضي الأول، أنا أريد من النوع الثاني. أيضا أنا أتي معك من العلماء ترضى بالنوع الثاني. المايك لك، أعطيني المجلد والصفحة. والله حتى ولو ما يترضى عليه ولا واحد في التاريخ، أنا لما أترضى عليه من باب الدعاء، وليس من باب إثبات الترضي، من باب الدعاء، مثل ما أدعو اللهم ارحم يزيد ابن معاوية، أدعو له بأن الله عز وجل أن يترضى عنه. هذا هو من هذا الباب، وليس من باب إثبات الترضي عنه، وليس من باب أن يصل إلى درجة الصحابة، معك الوقت. جيد، اعطيني واحد من علماء السنة فقط ترضى عنه من باب الدعاء، هم أجي وياك. لاحظتم اخواني، هذا الرجل يريد ان يثبت سني، وانا اقول له من باب الدعاء، من نفس هذا الباب اعطيني عالم سني ترضى عنه. تفضل. والله على حسب علمي لا يوجد عالم سني
ترضى عن يزيد ابن معاوية، بل أن الأقوال في يزيد ابن معاوية هناك فريقين، هناك من ظلم يزيد ابن معاوية رضي الله عنه وجعله من قتلة الحسين سامحهم الله، وهناك من قال يعني قول أهل السنة والجماعة في يزيد ابن معاوية. طيب أخي، إذا لا يوجد عالم سني ترضى عن معاوية، أنت تتبع من؟ اليهود؟ يعني أنت تقول سني وتتبع السنة، والآن تعترف بعظمة لسانك أنه لا يوجد عالم سني ترضى. زين، أنت اتبعت من إذن في الترضي؟ تفضل المايك لك. كلامك جيد بارك الله فيك، لكن لم أكمل رأي أهل السنة والجماعة في يزيد ابن معاوية رضي الله عنه. يزيد ابن معاوية الآن لا ترضى عن يزيد ابن معاوية. يزيد ابن معاوية هناك طائفتين، هناك من جحف حق يزيد ابن معاوية، وهناك من غال في يزيد ابن معاوية وهم الفرقة. شوف حبيبي، أنا ما أريد الآراء، احنا الآن أنا أعلم منك بآراء السنة والشيعة، وإن شئت أنا أسوق لك الآراء، فأنا لم أسألك الله يبارك فيك عن الآراء، أنا أسألك عن فعل أنت فعلته. الآن تقول أنا لا ترضى، يعني تسحب كل الذي قلته عن يزيد بأن رضي الله عنه من باب الدعاء، الآن تتنازل عن هذا الأمر؟ هل تتنازل وتقول يا أخوان أمام الجميع أنني أتنازل ولن أترضى عن يزيد بن معاوية؟ تفضل المايك لك. أنا أفهمتك الموقفي، قلت لك أن الترضي على يزيد بن معاوية من باب الدعاء، ولكن الترضي على أبيه معاوية ابن مسكين رضي الله عنه من باب أنه من سبقه. نعم. من يا أخي أنا فهمت هذا الأمر، أنت الآن محرج لأن لا يوجد عالم سني يتبعك، فأنت مش سني، أنت الآن مو سني. أنا أقول لك عن يزيد تقول أنا ترضى عن معاوية. يا أخي اترك معاوية الآن، اعلن أمام الجميع، كل شجاع، إما أن تكون سنيا فتعطينا عالم واحد سني قال يزيد رضي الله عنه أقبل حتى ابن تيمية، وإما أن تقول لا يوجد وأنا أنفرد بهذا الأمر وعندي مذهب خاص. بعدين نعرف ما هو المذهب، هل أنت يعني تتبع اليهود، تتبع النواصب، تتبع من؟ السنة ما يوافقوك، الشيعة ما يوافقوك، من وافقك؟ يعني الآن الناس تريد أن تعرف توافق من؟ توافق اليهود، توافق النواصب؟ أنت تعترف بعظمة لسانك لا يوجد عالم سني يتفق معك، وأنت تقول سني، إذن تتبع من؟ فالآن أمام الجميع أرجوك شوف، هذا اللي يكلمك إنسان يريد واقعية الكلام. أنت قلت الآن أسحب كلامي عن الترضي، فأريد أمام الجميع تعلن أنه يا أخوان أنا أعتذر وأسحب كلامي حتى ننتقل إلى فتح القسطنطينية. لكن أرجوك كن شجاع، إما أنت متبع يعني من سبقك في هذا الأمر، أنت إما متبع أو مبتدع. إذا متبع كنت الله يصلحك اعطينا منه، أحمد بن حنبل ترضى، عالم واحد، ابن تيمية ترضى، الشافعي ترضى، منه ترضى؟ من سبقك في أنه يترضى عن يزيد؟ عندك اعطينا المجلد والصفحة وأنا أبحث.